السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 9 أحلام مفرحة وسعيدة تدل وتعبر وتبشر بالزواج ممن تحب وتريد. الرجل الذي يريد امرأة معينة، فهذه 9 أحلام إن رأى حلما واحدا منهم دلت على زواجه من هذه المرأة. والمرأة التي تريد الزواج من رجل معين أو تتمنى رجل معين تتزوجه في الحياة، فإن رأت حلما واحدا من هذه 9 أحلام إنما بشرت بالزواج القريب العاجل من هذا الرجل بمشيئة الله سبحانه وتعالى. في البداية ما تنسوناش بعمل لايك لهذا الفيديو، اشتراك في القناة إن لم تكن مشتركا فيها، ويلا بينا نصلي معا على رسول الله حتى نساب الصواب العظيم للصلاة على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير، إنك يا مولانا نعم المولى ونعم النصير. كما قلنا أحبابي في الله، إنه 9 أحلام إن رأيتم حلما منهم بشرتم بالزواج ممن تحبون وتريدون في الدنيا. وهذه الأحلام: الحلم الأول إن رأت المرأة، والمرأة المقصود بها البنت العزباء أو المطلقة أو الأرملة، المرأة التي تريد الزواج ممن تحب، رأت أن هذا الرجل أو هذا الشاب أو هذا الشخص يهديها سلسالا ذهبيا من المجوهرات الغالية ويلبسها لها، سواء سلسالا أو سواء أي أنواع المجوهرات الغالية التي يلبسها لها، وهي سعيدة وفرحة وقد ارتدت هذه المجوهرات منه وأخذته كهدية. فهذه الرؤية تعبر وتدل على زواج هذا الرجل من هذه المرأة التي أهدت إليها هذه الهدية الذهبية، وهي السلسال الذهبي أو غيره من المشغولات الذهبية. فهذه أول رؤية مهمة جدا، تعتبر دلالة وعلامة مهمة جدا وبشارة على الزواج من هذا الحبيب أو هذه الحبيبة قريبا عاجلا بمشيئة الله سبحانه وتعالى. الحلم الثاني هي رؤية ذبح الشاه أو الخروف من هذا الرجل، يعني هذا الرجل الذي تتمناه هذه المرأة قد ذبح لها شاة أو خروفا أمامها. فهذه رؤية مهمة جدا ومعبرة على الزواج من هذا الحبيب قريبا عاجلا بمشيئة الله سبحانه وتعالى. الحلم الثالث: ترى هذه الفتاة أو هذا الرجل أنهما في الجنة معا، يعني سواء الرجل الذي رأى الرؤيا أو المرأة هي التي رأت الرؤيا أنهم دخلوا الجنة معا أو بستانا جميلا كأنه الجنة. فهذه الرؤيا تعبر وتدل على الزواج القريب من هذا الحبيب أو من هذه الحبيبة بمشيئة الله سبحانه وتعالى وقدرته. أما الحلم الرابع فهو ارتداء فستان الزفاف للمرأة وتكون جالسة بجوار هذا الرجل كأنه عريسها المنتظر. فهذه الرؤية إنما تعبر وتدل على فرحة قادمة في حياة هذه المرأة إن رأت هذه الرؤية، أو في حياة هذا الرجل إن كان هو الذي رأى هذه الرؤية، فهي معبرة على الزواج ممن تحبون قريبا عاجلا بمشيئة الله سبحانه وتعالى. أما الحلم الخامس فهو امتلاك مفاتيح هذا الرجل، يعني هذه المرأة التي تتمنى الزواج من رجل معين ترى أنها قد امتلكت مفاتيح هذا الرجل، مفاتيح شقته، مفاتيح سيارته، أي مفاتيح خاصة به، تظهر هذه المفاتيح وكأنها ملك لهذا الرجل، أو هذا الرجل يملك مفاتيح هذه المرأة، يعني المفاتيح التي يمسكها في منامه ويمتلكها تظهر وكأنها ملك لهذه المرأة وهو يمتلكها ويتحكم فيها. فهذه الرؤيا علامة ودلالة على الزواج ممن تحبون وتريدون قريبا عاجلا بمشيئة الله سبحانه وتعالى وقدرته. أما الحلم السادس فهو الركوب في سيارة، مهم جدا، وهذه المرأة تركب في الكرسي الخلفي ليس بجوار هذا الرجل، يعني هي تركب في الكرسي الخلفي وليس بجواره. ركزوا في هذه الجزئية، ليس في الكرسي الذي بجواره وإنما في الكرسي الخلفي. فهذه الرؤية تدل وتعبر على الزواج من هذا الرجل، سواء كان الرجل هو الذي يقود السيارة والمرأة تركب في الكرسي الخلفي، أو سواء كانت هذه المرأة هي التي تقود السيارة والرجل يركب في الكرسي الخلفي وليس بجوارها. فهذه الرؤية إنما تعبر وتدل على الزواج ممن تحبون قريبا عاجلا بمشيئة الله سبحانه وتعالى وقدرته. أما الحلم السابع فهو استخراج جواز السفر لهما هما الاثنين، يعني الاثنين يذهبوا لاستخراج جواز سفر خاص بهم وكأنهما سيسافران معا، هما والاثنين مع بعض، ليس استخراج جواز سفر واحد وإنما جوازين لكل منهما وكأنهم هما الذين سوف يسافرون معا. إن رأت هذه الرؤيا المرأة أو الرجل، يعني واحد منهم رأى هذه الرؤيا، فهي دلالة وبشارة عظيمة جدا على الزواج من هذا الرجل أو الزواج من هذه المرأة
قريبا عاجلا بمشيئة الله سبحانه وتعالى. أما الحلم الثامن فهو رؤية القمر في المنام معا، يعني الرجل والمرأة وكأنهما واقفين تحت القمر يرون القمر هما والاثنين معا. الاثنين معا، ركز معي، الاثنين بيروا القمر في وقت واحد. يعني المرأة تحلم أن هذا الرجل معها وترى القمر مضيئا جميلا، أو الرجل يحلم أن هذه المرأة معه ويرى القمر مضيئا جميلا، فهذه الرؤيا تعبر وتدل على الزواج من هذا الرجل حتما ومؤكدا بمشيئة الله سبحانه وتعالى وقدرته. أما الحلم التاسع والأخير فهو رؤية نبي الله زكريا عليه السلام. أي حد يرى نبي الله زكريا عليه السلام فيبشر بفرحة قادمة والزواج ممن يريد بمشيئته سبحانه وتعالى. أحبكم بلا حدود، وأتمنى من الله لكم التوفيق. أشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.